مرحبا شباب، هذا الفيديو حنسوي مقارنة ما بين 5 بلوجنات تحاكي كمبريسور ال SSL Bus Compressor. في عندي أنا 5 بلوجنات كلها تحاكي هذا الكمبريسور اللي هو عندنا الويفز، وفي عندنا تبع التيراكس الايكا ملتي ميديا، وتبع سليت ديجيتال والفيرتيجو والتاون هاوس. طبعا التاون هاوس أنا لسه جديد عليه وما زلت على الديمو يعني، لكن شخصيا في يعني احتمال كبير جدا انه حاشتري هذا البلوجن. فاول شيء الان احنا عندنا تراك دراي ما عليه اي شيء، وباقي التراكات كل واحدة منهم عليها بلوجن معين. كل الكمبريسورات الخمسة هذه قاعد تعمل جين ريدكشن 8 ديسيبل، وفي ميك اب 8 ديسيبل. في عندنا الاتاك اسرع شيء، وفي عندنا ريليس على الاوتو، والرشيو على 2:1. الآن الاختلافات اللي حنسمعها المفروض انه احنا قاعد نسمع نفس الليفل تبع الصوت، لكن في اختلافات حتحصل بسبب الاتاك والريليس. والاتاك والريليس هذه ممكن تغير من طريقة عمل البلوجن بشكل كبير، او حتى الجهاز الحقيقي يعني بشكل كبير جدا. متى يفتح، متى يمسك الصوت، يعني اجزاء بسيطة جدا من الثانية هي اللي بتعمل فرق كبير ما بين جهاز وجهاز او بلوجن وبلوجن. خلينا نسمع اول شي الصوت الناشف، وبعدين ننتقل على البلوجنات. اوكي، اذا هذا كل شيء بهذا الفيديو. تحياتي لكم، مصطفى البازي.